بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أبدأ هذا الموضوع يشرفني أن أطلب من كل متابعي قناتي وكل من شاهد هذا المقطع، من واجبي أن أطلب منكم أن تقاطعوا المنتوجات الفرنسية نصرة لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ندخل في الموضوع مباشرة، وهو الجزء الثاني أو المقطع الثاني لعلاج السعال لدى الأغنام، السعال الجاف أو السعال الرطب لدى الأغنام. لكثرة التعليقات والأسئلة في قناتي على اليوتيوب على هذا الموضوع، قررت أني أعمل موضوع آخر إن شاء الله يكون فعال ويكون مفيد. راح ندخل في العلاج مباشرة. الأسباب عالجناها في المقطع الأول أو في الجزء الأول. الآن جبت لكم علاج إن شاء الله راح يكون فعال، وهو كالعادة هذا فلفل أسود. فلفل أسود مطحون، موجود في كل الدول العربية، في كل الدول العربية موجود. وهذا توم، وهذا راح نخبركم بعد قليل ما هذا. نحضر الفلفل الأسود المطحون كمية فنجان شاي أو فنجان قهوة، ونخلطه مع الثوم مطحون. وإذا لا يوجد ثوم مطحون، نضع الثوم هذا في الخلاط أو نقطعه أو نهرسه بحيث يصبح أجزاء صغيرة، ونخلطه مع الفلفل الأسود كمية فنجان شاي أو فنجان قهوة، ونضعه في المشارب لدى الأغنام ولمدة 5 أيام. إن شاء الله راح تشفى الحالة. لا نكرر استعمال الدواء كل يوم. نترك الثوم لأن الثوم تركيزها قوي ومفعولها قوي، نتركه في المشارب مع الفلفل الأسود المطحون لمدة 5 أيام. راح تلاحظون أن الحالة راح توقف فيها السعال وراح تتعالج وتشفى إن شاء الله. العلاج الثاني وفعال، ونقلا على أهل الخبرة في تربية الأغنام، وهو زيت السمسم. زيت السمسم طريقة الاستعمال سهلة واضحة. هذا موجود في كل الدول العربية ويستعمل على ما أظن. زيت السمسم معروف. هنا يجب التركيز 10 ملم للأغنام الكبيرة، تشريع بالفم 10 ملم من زيت السمسم مرتين في اليوم لمدة 5 أيام، من 3 أيام إلى 5 أيام راح تتعالج الحالة إن شاء الله. أما بالنسبة للصغار 5 ملم بالنسبة للصغار، 5 ملم مكعب بالنسبة للصغار، 3 أيام إلى 5 أيام، يعني نسبة قليلة من زيت السمسم، وراح تتعالج الحالة إن شاء الله ويتوقف السعال. وهذه نقلا على أهل الخبرة وأهل التجربة في تربية الأغنام. ثوم مطحون، أفضل ثوم مطحون مع فلفل أسود، فنجان شاي بهذا الحجم في المشارب، يترك لمدة 5 أيام. أو زيت السمسم 10 ملم بالنسبة للأغنام الكبيرة، و5 ملم بالنسبة للأغنام الصغيرة، تشريع بالفم بالإبرة أو بأي طريقة أخرى. تشريع بالفم راح يتوقف السعال إن شاء الله. أرجو أعزائي أن أكون أفدتكم. عيد مبارك لكل الأمة الإسلامية، عيد أضحى مبارك لكل الأمة الإسلامية، وشكرا لكم.